المراة في الاول كتكون معاك حنينه، تقول نسكن معاك عا في السطاح، نعيش معاك عا في براك، ناكل معاك على الخبز والماء دجاجه. شحال من واحد صيدات المراة كتولد معاها عاد دري، وفي الاخر كيولي مشدود على النفقه. انا كنت درت واحد جولة في السجون المغربيه، كنت كندير لهم سكيتشات السجناء، الله يطلق سراحهم، ملي كيبركوا في لاسين كيديروا صحاب النفقة القدام، مع كيكونوا دراوش عارفين مشدود على مصيد، فهمتي؟ كيديروا لك حدا رجليك، او صحاب الخطورة كيديروهم من اللور، يخافوا ولا يفهمتي. ولكن هذوك الناس تما كيكونوا دراوش الصراحه، والله العظيم، الله يطلق السراح كل مسجون. انا نرجع ندوي لكم على اصحاب النفقه. انا واحد الدري صاحبي كان داعي المراة على النفقه، كتبان لي عا trafic جاية كيهرب، هما غيديوني. كانت كتقول لي انا ونعيش معاك عا بخبزه ونتلاح معاك من ال troisième، وما راه عندهم على السفلي، اش غتلاحي معاه؟ الله يهديك. صدقوا مع الدراري، شحال من وحده كتزوج غير باش تطلق باش تخدم، انت راك تفهم، عاد تفرتك صافي وتمشي تقلب على راسك. ولكن كاينين بنات الناس، راه ماشي رجال، تما كاين اللي كيتزوج مرا كيقول لها ما كان ما كندير حتى مليا، عا كيتزوج ما يضرب شهر كتلقاه ساكن في البار ديما جاي كيقول لها كيفاش موجده العشاء، مخلي ليها شي ريال، وجهك بحال اللور ديال التلفازه هذا المبلي، الله يعفو عليك. كاين اللي مراتو تزوجت بيه ما عنده حتى بليه وهي اللي بلاتو، ولا كيجي حدا الباب كيسمع النقير كيرجع يضرب الكاس وكيبدا يبكي في البار، وانا تصيدت تبعت الجمال. خو الدريه عا خويبه شوية راه دير معاك الدراري الزوينة، راه مشكل، طلع من الشرجم كلشي تستف لك حدا الباب، اخرج الدار حتى هي تما، خوذا ما يشوف فيها حد، واخا تخليها 10 سنين في الدار مول الكرا ما كتجي يجي عندك تخلعوا. ولكن شوف الجمال جمال الروح، حنا راه ضاحكين دابا يخرجوا لي شي وحدين في كومونتات وحكا وانت مالك زوين، انا راه عارف راسي خايب، علاش كندافع عليهم؟ ناري ناري انا بغيت نتزوج لقيت الوقت عوج هادو الحبيب. وكاينه اللي كتقول لك شوفوا انا سكني غير بوحدي، بغيت نلبس لك اللي بغيتي، هي راه مسلانه داير، اش غتلبسي لي اللي بغيت؟ ها روسية مشكلة كاع، ولبست لك انا كنبغي نلبس بيرميدا ونبغي كذا وهذا، ويلا نلبس بيرميدا كتولي تبان بحال ال parasol، تسكني مع دارهم بغا لبسي على peignoir تيمال، وانا باك شاف فيا واحد النظرة راه كتشافك خلعتي. لا اله الا الله. والله لا كاينين بنات الناس. دابا واحد الحاجة غادي نقولها لكم، ديما انت ملي كتزوج امك اش كتقول لك؟ وانا صبرت مع موت راجلي وبقيت نهزها فوق كتافي ونخرقها وندير ليها. ديما دوك العيالات كبار كيكونوا زعما هما راه مدوزين راه دراوش، يا راه كانت وحق الرب العظيم حتى العافية راه كيكبروا كيتسال. ويلي ويلي يا راه جيبوا لي امي نحكي لها امي. الله يفاجئ على كل واحد. السلام عليكم الاخوان، حنا في الطبيعة، واش من طبيعة خاصها الشتاء، كلشي كيطلب الشتاء، ولكن عاقول لي كي غدير تتصب الشتاء. تشوف شوف الخاوي اش داير هنا، معرقينا كاس وسط الزرع، كي غيدير تينوض، لا ناض كاع ينوض مبوق، زرع فيه الخبيزه ينوض لك الفجل. كلشي من هذاك اللي قالك لا بغيتي تشرب نهودو للغيب، حول الغابة ما بقى فيها تعود مزيان، كلشي كرم كضربوا حدا الكاس. الله يعفو على الجميع وصافي، الله يهدينا تيدينا. هادشي اللي غادي نقول لكم، الطبيعة هنا والخلا، وعلم الله هذا اللي حاط هاد القراعي هنا شكون كان معاه وكيفاش دازت la clinique هنا دايرها درهم، كانوا كيمسحوا في الباربريزات كيلا وكيجيو يشربوا في الزرع قبل ما ينوضوا، فاش كينوض كيجيو هما والدريات وكيدخلوا ليه، اش كيديروا تما الله اعلم. وكيقول لك هذا العام شوية الصيف جا ناقص، وبيني وبينكم الله يعفو على الجميع والله يعطينا الشتاء. بعد هاد الناس اللي كيشربوا هنا راه كيشربوا مستورين بينهم وبين الله تعالى، راه كاين شي نماذج كيشرب في الشارع العام ومنوض الفوضى، كيقول لك اليوم اش غدير؟ اليوم يجيو ال gendarmes يبيتوا امك يقادوك. يا دور كنت صغير انا كنت كنجمع الخاوي كنبيعو، وكنت ديما كنطلب واحد الدعاء كنقول لك يا ربي كثر السكيريه، كنربح معاهم كندور معاهم مصيريف. ودابا كنقول الله يعفو على الجميع. وشو هاد البلاد كي دايرة وهاد البلاد كي دايرة، هي حدا هذه فيها شوية الخضوريه، هذه ملحوسه. من هنا نستنتج ان كل واحد ورزقه، راه كاين اللي كيبقى يجري ليل ونهار وما كيطفروش. ها تا شوف، ها هي بلاد حدا بلاد بيناتهم مع حد، وكل واحد كيدار ليه الله تعالى. هذا اللي يجري ما يقنع، وفي الاخر ما ديها اللي كتب لك الله.